غير هكذا والله. ساعة قلت عبد الله، قلت له عبد الله ساعة، قلت له لازم نشوفوا الحاج، عندي بزاف ما شفته، على بالك عندي عبيد ما شفتكش. مش كاين هو. على بالك كنت انا ولا لا؟ لا. كنت في الحبس. يعني عندي خبر عليه هو. خطرتين. يا. خطرتين ولا في الحبس؟ راك مليح دروك. لا الحمد لله الحمد لله، يعطيك الصحة الحاج. إيه. وانت كي راك داير؟ يعني مليح شوية. شوية ولا بزاف؟ لا شوية برك، ماشي حاجة. صح ما شاء الله. ها؟ وانا فيني كبير بزاف. لا شحال في عمرك شحال؟ 49 94 97 إيه؟ 97. لا خليني نقول 94. 94 هو. الله يبارك، شفتوا ولا لا؟ 94 الله يبارك، الله يطور في عمرك ان شاء الله. بزاف بزاف عليا، بزاف عليا. لا لا مليحة. لا لا شوف نندر. لا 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 كي راك واقف إيه. وتهضر وتمشي وتاكل وترقد واي والله فيها بركة ان شاء الله. لا لا ما شاء الله والله ça fait plaisir. ان شاء الله. شوف كي نشوفوا كيما هاك في صحتك وواقف، لا حزرانه لا والو ما شاء الله. لا لا ما عنديش حزران نمشي. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله les anciens والله. الله يحفظك، الله يحفظك ان شاء الله. اللهم امين. شفنا حبد دوكا. واه شفت مليح شوية مليح. شوية مليح. خير من اللي كان، خير من اللي كان، خير من اللي كان. قال لي ولدي الساعة دروك. يا الساعة دروك كيف المعنى تاعك؟ تعاونوا ولا كيف؟ لا بيشوفوا الصفاوه تاعو ولا راهي صافي مليح ولا لا. اي. لا لا ربي يشافيه. لازم يبدل طبيب برك هذا. اي والله مانيش عارف فيه. يروح ال privé، يروح ال privé. la clinique اللي راح فيها الحاج، حاسي la clinique اللي رحت لها؟ هذيك العيادة اللي رحت ليها في شلف هذيك مليحة ان شاء الله. مليحة هذيك. مليحة اللي تهلاو فيك انت. تهلاو. لا لا ان شاء الله، ان شاء الله فيها خير ويبرى ان شاء الله. ان شاء الله على ربي. لا لا الحمد لله. لا والو كنا فما كنا نتقوى. والله الله يحفظك الحاج. امين ان شاء الله. والله والله يطول في عمرك ولا يعطيك صحتك ان شاء الله. voilà هذوما البركة ان شاء الله، البركة ان شاء الله. صحيح.